ماما حتطلب من ايش؟ من هذه السيارة حناخذ طلبها. طبعا هذا التحدي كله معروف من اول، بس احنا اليوم نجربه في بول. سلطان حناخذ طلبات السيارة اللي قدامنا، اوكي؟ الله يستر، ما ادري ايش طلب، حاجة حلوة ولا ما هي حلوة؟ ايش هو؟ ما اعرف، قولي له دحين. نبقى زي السيارة اللي كانت قدام، نفس الاوردر. قولي له هيا يلا دحين ايش دورنا اوقفي. قولي له اعطينا نفس الاوردر حق هذه السيارة. هي روحي يلا افتح الويندو. يلا نائلة قولي له. مرحبا. أنا لو سمحت أعطيني نفس طلب هذه السيارة. نفس طلب هذا أوردر. طلب إيش؟ أمريكان كوفي؟ نفس الطلب، إيش هو الدنيا؟ ها؟ أيوه نفسه. أنا أمريكان كوفي بلاك كوفي. نفس أي طلبات أجيبها. أي طلب إيش؟ أي حاجة طلبها أجيبها. هو اللي طلب. إيش طلبه؟ حار ولا بارد؟ هو إيش طلب أعطينا؟ مين؟ هو إيه اللي كان عنده؟ خلاص أعطينا أي شيء طلبه هو يجيبه. سكر كيف؟ زيه. طلب الرجال اللي طلب. نفس أوردر كله. إيه نفسه بالضبط. نفس سكر؟ كله نفسه. كله نفسه. أوكي نفسه. ماستر يقول طلب سكر حق هذا رجيب. ما. حتى باسكن حننزل ناخذ نفس الطلب، أوكي؟ لا. إلا هذا التحدي. 8 ريال؟ يلا الحمد لله بس 8 ريال طلب. تعي نايلة حنروح باسكن حتاخذي نفس الطلب اللي قدامك. ماما الا هذا هو التحدي لازم. ايوه ما بتفهم الشيء. ما يعرف ايش طلبه. طيب يلا. سلطان زعلان زعلان زعلان، ما يبغى ياخذ نفس الطلب حق اللي قدامنا. ها نايلة مزبوط؟ ها نايلة مزبوط؟ مسكتي؟ الله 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 الطلب الصغير هذا سعنون. طيب ناخذ زينه. هات الباقي. هاي لا شوفي قديش الكوب. اجي السلطان شوف الطلب اللي قدامنا ايش اسمه. هذا هو اسمه قهوه نكاتو. ايوه هذا باسكت. هيا نايله افتح الباب ويعطينا نفس الطلب. هذه نايله دخلت كليكات. رجعتوها يلا قولوا نفس الاوردر. كراميل كله اخذ 2 كراميل. اشتري عندك وهي اشتري. يلا طالع فيه. ما نايل اشتري توفي ميلك. توفي ميلك شيك. وسلطان ايش قال؟ توفي ولا ميلك؟ اه ولا يلا هذا الطلب كم كذا؟ 24 دينار. تبكي؟ كنت تبكي من وين جاء؟ أنا هنا. ما لي بدموع. أشوف. سلطان عليه هذا التحدي طيب؟ ليش نقرأ من هذا المقطع؟ هذا هو المقطع. لا تنسى سبسكرايب واللايك وفعل السوشيال وباي. حبيبي سعيد. خلاص. خلاص إلى هنا. مرة ثانية نشتري ميلك شيك طيب؟ لا. دحين. يلا شيل الطلب يا سلطان. خلاص على السيارة. يلا على السيارة. يلا. زعلوا طبعاً بس هذا تحدي ولازم نلتزم فيه. لا سلطان؟ لازم نلتزم فيه.